اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد لك الحمد في الأولى والآخرة اللهم لك الحمد كثيرا ولك الشكر كثيرا لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شبكة المجد، القنوات الآمنة للأسرة.